السلام عليكم. هاوليك مستشفى بارني، مصلحة أمراض الكلى وتصفية الدم. شوفوا خاوتي، شوفوا السلطة الجزائرية، شوفوا شبعونا مقروط. شوفوا وزارة الصحة وإصلاح المستشفيات زعما، شوفوا يضلوا يجروا. ها شوفوا، ها أنا نتصور. ها مليح، شوفوا كارثة، كارثة طبيعية، كارثة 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 كارثة. هاهم ليك ال matériel اللي كنتو تقولوا لنا عليه، شوفوا ها لا كارثة. لك بصح، لا لا والله غير صح، من بصح. هاي هكذا باش تعرف وزارة الصحة واش كاين.